السلام عليكم أيها الأطفال. اليوم سنتعلم الكلمة الثانية، نعم، كلمة الشهادة، وهي دليل إيماننا، فهيا نردد مع القارئ بكل قلبنا: أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أشهد أنه لا معبود بحق إلا الله، وواحد لا شريك له في ملكه ولا في عبادته، وأشهد أن محمدًا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. هذه الكلمة هي شهادة الإيمان، وتكون حقيقتها منيرة في كل قلب. من يقرأه بقلب خالص كل مرة يثبت إيمانه ويقوى. إن تعلمت هذه الكلمة فأحسنت جداً. في الفيديو القادم سنتعلم الكلمة الثالثة، فلا تنسى الاشتراك وادع لنا في دعائك. الله يحفظكم أيها الأطفال.